وهنا كما كتشوفوا معايا بعد ما وجدت الكوكيز، هانتوما راه كيعطي ما شاء الله واحد الكمية اللي هي كثيرة، 350 غرام ديال الدقيق وجوج بيضات. كما شفتوا معايا الحجم ديالهم ما كبيرش وما صغيرش، كيعطي هاد الكمية هادي. ونحضروا هكا كوكيز في الدار للوليدات ديالنا، كنعرفوا شنو مصوبين فيه. هانتوما راه كيجي هشيش. كيجي هاد الكوكيز هذا رائع. عليكم ورحمة الله. غادي نحضر معكم كوكيز اللي كيجي ناجح 100%. هنا غادي ندير واحد الرشيشه ديال الملحة، عندي واحد جوج بيضات الحجم ديالهم يكون ما كبارينش وما صغارينش. عندي 120 غرام ديال السكر، واحد شاشي ديال الفاني، عندي واحد 50 غرام ديال الزبدة، 120 مليلتر ديال الزيت. هنا كما كتشوفوا معايا بعد ما خدمت هاد السكر مزيان مع البيض مع الزبدة، هانتوما ديك الزبدة ما بقاتش باينة. هنا عندي 80 غرام ديال الكركاع اللي طحنته، وهنا عندي جوج معالق ديال الحليب بودر او ما يتسمى بنيدو، جوج معالق كيعطي واحد البنه لهاد الكوكيز وواحد الهشاشه رائعة. هنايا عندي 300 غرام ديال الدقيق، وعندي خمارة 7 غرام غادي نزيدها على هاد الدقيق هذا. صافي ونحيد هاد الخليط هذا. هنا كما شفتوا معايا درت 300 غرام ديال الدقيق، بانت ليا مازال خصني نزيد، غادي نزيد نكمل 350 غرام ديال الدقيق. هانتوما باش نعطيكم العبار مضبوط راني كملت 300، هانتوما راني عبرت بالميزان باش نكمل 350. الورق كما شفتوا معايا درت 300 غرام ودابا زدت 50 غرام باش نكمل 350 باش نعطيكم العبار مضبوط. نقلبو باليد الاخرى حيت هاد اليد اللي كتخلطوا بها ما كتكونش هانتوما صافي. دابا ما غاديش نزيد الدقيق، وهنايا غادي ندخل فيها واحد جوج معالق هكذاك ديال pépites chocolat. صافي هنايا خديت الطاوله اللي فرشت ليها ورق cuisson وغادي ناخذ هكايا. المهم كديروه هكا، غادي ندير بهذا الحجم هذا هكا، ما غادي نعبرهم ما والو، تقريبا فيهم شي 16 غرام هكذاك. كتحطو كتبعدو شوية باش ما يتلاصقوش ليكم في الفران. غادي نكمل الكمية اللي عندي ونرجع معكم. هنا بعد ما درت عمر الطاوه الاولى غادي نزينها هكا بالشوكولا هكا. في هذه المرحلة راني دايرة الفران كيسخن، شعله عليه من الفوق ومن التحت، وغادي ندخل الطاوه في الوسط. وهنايا غادي ندخلو الفران حتى يطيب ونرجع معكم. وهنا كما كتشوفوا معايا بعد ما وجدت الكوكيز، هانتوما راه كيعطي ما شاء الله واحد الكمية اللي هي كثيرة، 350 غرام ديال الدقيق وجوج بيضات. كما شفتوا معايا الحجم ديالهم ما كبيرش وما صغيرش، كيعطي هذه الكمية هذه. ونحضروا هكا كوكيز في الدار للوليدات ديالنا، كنعرفوا شنو مصوبين فيه. هانتوما راه كيجي هشيش. كيجي هاد الكوكيز هذا رائع. تبعوا المقادير اللي عطيتكم وغادي ينجح معكم ان شاء الله. البار اللي عطيتكم راه مضبوط 100%، غير تبعوا الطريقة كيفاش صوبتو وغادي ينجح معكم ان شاء الله. وكما قلت لكم كوكيز في الدار اللي ناجح 100% وعارفين شنو دايرين فيه، نعطيو للوليدات ديالنا. وهنا يا خوتي ما بقى نقول لكم تبقاو على خير حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه.